صباح الخير عليكم أو مساء الخير، معاكم مروة يحيى بروفيشنال ميك اب ارتست مصرية. والنهاردة هنعمل لوك تقيل جدا جدا مع بعض. هنعمل كات كريز بألوان بنية والروج هيكون بني كمان. فاللي بيحب الفول جلام والدراماتيك ايز والمكياج التقيل يكمل معي. اما اللي بيحب اللوك السيمبل فما اعتقدش ان الفيديو ده هيكون مناسب ليه. تقدري تروحي على الشانل تشوفي بقية الفيديوز وهتلاقي لوكس سيمبل اكتر من ده شوية وهتعجبك ان شاء الله. المهم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للشانل عشان يوصلك اي فيديو انزله. ويلا بينا نبتدي اللوك ده مع بعض. اول حاجه ابتديت بيها رطبت شفايفي بزبده كاكاو لابيلو. وهبتدي باللانسز بتاعتي من براند اسمها ديسيو واللون بتاعها كان اسمه ديليشيس هاني، هي على عسلي. وهبتدي في حواجبي هستخدم انستازيا برو جل. الدرجة بتاعته ميديوم براون. وفرشة اللي انا برسم بيها الحواجب هي برضو من براند انستازيا رقم 12. ومش ناسيه هعمل لكم فيديو مفصل للحواجب وازاي برسمها وبسويها مع بعض. انا اختصرت الخطوه دي من الفيديو عشان الفيديو ما يطولش عليكم، هعملها لكم في فيديو منفصل بالشرح التفصيلي. بعد كده رطبت بشرتي بماك فيكس بلس. رشيت رشتين كده على وشي علشان يديله ترطيب كامل. وهستخدم كلينيك جل. انتوا طبعا عارفين انا بحب كلينيك قد ايه. برطب بيه وشي بالكامل، تحت عيني، جناب الانف، جناب الفم. برطب بيه بشرتي كاملة. هستخدم بقى النهاردة 2 فاونديشن وهعمل لهم ميكس مع بعض. اول واحد هو من هدى بيوتي. الفاونديشن ده يجنن يجنن يجنن، فول كفرج يعني تغطية كاملة. تقيل، خلي بالكم يا بنات، مش من الفاونديشنز اللي تتحط على البشرة وما يبانش ان انتي مش حاطة ميك اب، لا بيبان لانه تقيل، بيديكي كفرج عالية. وكل ما الفاونديشن يديكي كفرج كل ما يبان ان فيه لاير على بشرتك او يعني طبقة على بشرتك. استخدمت معاه بورن ذس واي من براند اسمها تو فيس. ده فاونديشن ووتري شوية يعني سائل شوية. الكفرج بتاعته ميديوم لفول برضو. والدرجة بتاعتي كانت جولدن. استخدمته عشان اخفف شوية هدى بيوتي وادمجهم مع بعض ويكون الدمج الفاونديشنز كلها على بشرتي يكون اسهل شوية. وهتنقل بعد كده للكونتور. استخدمت ميك اب فريفر ستيك، الدرجة بتاعته كانت واي 505. حددت جناب الأنف والخد، حبيت ان انا ابرزه على فوق او اطلعه على فوق. وهبتدي في ان انا ادمجه. بس هنا الدمج بعمله بالراحة خالص لان انا مش عايزة تأثير الكونتور يروح تماما كأني ما عملتش اصلا الخطوة، لا. انا عايزة ادمجه بس ستيل يبان الافكت بتاعه. وبعد كده هبتدي اعمل بلند او دمج برضه بالكونتور بتاع الانف. وعملت كمان كونتور كريمي لمنطقة البرو بون، تحت البرو بون بالظبط. حطيت كريمي كونتور وشداه على فوق شوية علشان انا النهاردة هعمل كات كريس. فانا عايزة الافكت بتاع الكات كريس يبقى مرفوع على فوق وعيني تبقى مرفوعة على فوق. فعملت الخطوة دي عشان تساعد الاي شادو لما اجي اعمله ان هي يديني التأثير ده وتبقى عيني مشدودة لفوق. ولما اجي للكونسيلرز بقى يا بنات هستخدم حاجتين. اول واحد هستخدمه هو تارت ميديوم. استخدام 2 كونسيلر هنا الهدف. اول واحد اللي هو تارت ميديوم ده هستخدمه علشان اعادل الهالات السوداء واخفيها بدرجة الفاونديشن، فدي طبقة يعتبر عشان اوحد بس الالوان. وبعد كده برجع احط كونسيلر هدى بيوتي درجة فاتحة عشان انور بقى تحت العين. وبعد كده هستخدم باودر هدى بيوتي، طبعا الدرجة بتاعتها كان باوند كيك. وهثبت تحت العين كويس قوي قوي قوي. تحت العين يا جماعة هو اكتر منطقة لازم تتثبت كويس قوي لان دي المنطقة اللي بيبقى فيها خطوط وفيها حركة العين. اما بقى بالنسبة لكونتور الخدود فانا النهاردة هستخدم البيكنج تكنيك. التكنيك ده يا بنات ان احنا بنحط كمية باودر كتيرة شوية تحت الكونتور اللي احنا عملناه على الخد علشان يجي ينضفه ويكون محدد اكتر. وبنسيب الباودر دي شوية لحد اخر الميك وبعد كده بنشيلها. ونيجي بقى للعيون. هاخد اول حاجة باليت هدى بيوتي وهاخد الدرجة البيج الفاتحة خالص هستخدمها كأول لون ترانزيشن معانا. وهاخد فرشة فلافي بلند. فلافي بلند يعني فرشة دمج، وكلمة فلافي يعني تكون
واسعة شوية، مفرغة شوية، ما تكونش مليانة شعر أو كثيفة، عشان توزع لك اللون على منطقة واسعة. وهحط اللون في المنطقة اللي فوق الكريس، مش في الكريس. كريس اللي هي قصرة العين، اللي هي المنطقة اللي داخلة شوية، مش دي بقى اللي أنا هحط فيها، هحط فوقيها علشان أدفي العين. وابتدي أحط اللون وأسحبه على بره علشان إحنا بنعمل كات كريس. فالكات كريس محتاج إن العين تبقى مرسومة ومشدودة على بره ومرتفعة. وبعد كده هاخد اللون البني المحمر شوية، وهاخد فرشة، برضو فرشة بلند اللي هي فرشة دمج، وبرضو فلافي يعني مش كثيفة وتكون واسعة شوية. بس الفرق ما بينها وما بين التانية ان دي صغيرة شوية، اصغر منها. كل ما بتغمقي في اللون كل ما بتاخدي فرشة اصغر، كل ما تفتحي في اللون كل ما تاخدي فرشة اكبر. خدي دي قاعدة لما تيجي تدمجي الاي شادو، هترتاحي قوي قوي لو مشيتي عليها. زي ما انتوا شايفين انا خدت اللون ونزلت على منطقة بقى الكريس، حطيت اللون البني المحمر ده بالفرشة البلند الصغيرة شوية في منطقة الكريس، وابتديت اعمل بلند. وانا بعمل بلند انا بسحب برضو على نفس الاتجاه اللي هو بره وفوق. في هنا تريك احب اقولها للبنات، ان انا حطيت اللون بالفرشة الصغيرة، لما اجي اعمل بلند ارجع تاني للفرشة الكبيرة، لانك لو عملتي بلند بنفس الفرشه اللي انت حطيتي بيها اللون فانت كده بتحطي اللون على نطاق اوسع، انت كده ما بتعمليش بلند، ما بتعمليش دمج. انت كده بتحطي اللون بدل على مساحه مثلا صغيره بتحطيه على مساحه متوسطه، فده طبعا انت مش عايزاه، انت عايزه انك تحطي وتدمجي، تحطي وتدمجي، ساعتها يديكي الايفكت ده. وهتنقل دلوقتي بقى استخدم باليت تانية من انستازيا اسمها ريفييرا. الباليت دي هاخد منها درجه البني المحروق الغامق، عشان ده هيكون اخر لون يتحط في منطقة الكريس. والفرشة اللي هستخدمها هي الفرشة اللي جاية مع الباليت نفسها، وفي نفس الوقت هي أصغر من آخر فرشة احنا استخدمناها لأن احنا عمالين نغمق في الألوان. هناخد اللون البني ده ونحطه في منطقة الكريس أقرب ما يكون في الكريس. ركزوا معايا قوي في الخطوة دي، شايفين أنا بحط بحذر ازاي، بحط وأرجع للفرشة اللي أنا كنت لسه مستخدماها اللي قبليها وأدمج، احط وادمج علشان يديكي تدرج الالوان. هنا الفكره في الاي شادو ان يبقى عندك تدرج الوان. استخدمت بس فرشه تانية عشان ما يكونش فيها لون في ان انا ادمج. ودلوقتي هاخد اللون الابيض والبيج ده شويه وهعملهم ميكس، وانضف منطقه الايلid اللي هي جفن المتحرك. انا عايزه منطقه الجفن المتحرك تكون مفتوحه، يعني تكون مرسومه من الاول للاخر واطلع بيها على بره بلون فاتح علشان يبان ان احنا عاملين كات كريس. وفي اللوك ده يا بنات انا عامله سوفت كات كريس، يعني كات كريس مش مقطوع قوي او مش محدد قوي، لا انا محدداه باي شادو بس، فهو يعتبر سوفت شويه يعني ناعم شويه. وبعد كده خدت اللون الجولد وحطيته برضو على منطقه الجفن المتحرك بالكامل. هنتنقل بقى دلوقتي على الجفن السفلي. الجفن السفلي هاخد نفس الثلاث الوان اللي احنا خدناهم في منطقه الكريس بنفس الترتيب بفرشتين برضو بلند بس صغيرين شويه علشان منطقه تحت العين منطقه اصغر شويه. وبرضو تستخدمي اللون الفاتح بالفرشه الكبيره، ولما تتنقلي على اللون الاغمق تستخدمي الفرشه الاصغر. ونيجي بقى لاصعب جزء في الفيديو كله، هو الايلاينر. هستخدم فوريفر 52 طبعا ايلاينر انتوا عارفينها، وهستخدم فرشة سيجما رقمها 6. يا بنات فرشة الايلاينر بتاعتي هي سيجما رقمها 6، لان انا بيتبعتلي مسجز على الانستجرام، بيتكتب لي كومنتس على اليوتيوب، وصلوا لانهم يبعتوا لي على البرايفت اكونت بتاعي على الفيسبوك انهم يسالوني فرشة الايلاينر ايه. والله بقولها في كل فيديو، فرشة الايلاينر سيجما رقم 6. احلى فرشة ايلاينر استخدمتها في حياتي، بترسم لك الخط دقيق جدا ورفيع جدا، وتقدري تعملي بيها الانر في اللي هي السبعه الداخليه بتاعه العين، وتقدري تعملي بيها الوينج لاينر اللي هي سحبه العين الكات اي. وبعد ما اخلص الايلاينر من فوق هحط نفس الايلاينر بس جوه عيني، استخدمه ككحل واحدد عيني من جوه بالكامل. وهستخدم اي شادو اسود من باليت هودا بيوتي، وفرشه تكون ستريت ورفيعه، وهموه خط الرموش من تحت باللون الاسود. وهستخدم احلى رموش في حياتي، احلى رموش في حياتي رموش اسراء الزناتي. هاخد رقم 2. رقم 2 ميزته يا بنات ان هو واخد شكل المروحه،
الفن اللي هو مكثف من الآخر، من الربع الأخير في العين هتلاقوا فيه كثافة في الرمش، والتلات ارباع العين الرموش هادية شوية. الكثافة في آخر العين عشان يديكي إفكت إن العين مسحوبة لفوق. طبعا ده اللوك اللي احنا رايحين له النهاردة، ده بيساعد الكات كريس أكتر إنها تظهر. هستخدم باودر شانيل في إن أنا أنضف تحت العين. طبعا أنا اشتغلت كتير جدا ووقع آي شادو فول أوتس، يعني البقايا اللي من الآي شادو وقعت تحت العين، فانتي لو نفضتيها ممكن لو ايدك تقيلة شوية تسيب أثر بسيط، فانتي بترجعي بأي باودر تكون مضغوطة تنضفي بيه عشان منطقة تحت العين تنور لك تاني. واستخدمت الماسكرا وخلصت العين كده، العين دن خلصت دراماتيك جدا. فلازم باقي الوش يكون على نفس المستوى بتاع العين، لان انتي لو ما عملتيش باقي الوش على نفس المستوى الوش هيبقى باهت والعين جامدة. فلازم تكوني واخدة في اعتبارك حاجة زي كده. اول حاجة هاخدها هي باليت نيكس، وهحدد الانف، هعمل لها كونتور وكونتور جامد. وهاخد البرونزر من فيزيشن فورمولا درجته سان كيست، وهحدد الوجه والخد تحديد قوي شوية عن المعتاد. ارجع واكد ان اللوك ده تقيل يا بنات، عشان بلاقي في الكومنتس تحت مكتوب اللوك تقيل قوي، ده احنا بنخرجش بيه، ده احنا مش عارفة ايه. اللوك فعلا تقيل لمحبي الميك اب التقيل. الميك اب اذواق. استخدمت بلاش من ماك اسمه بيتشز، يعني خوخي، درجته على خوخي شوية. وهستخدم فوريفر 52 لبلاينر. البلاينر يكون على بني شوية، هكتب لكم درجته تحت في الديسكريبشن بوكس في صندوق الوصف يا بنات، هتلاقوا كل المنتجات بالأرقام اللي مستخدماها بالترتيب، هتلاقوها مكتوبة تحت. عشان برضو لاحظت ان في ناس بتسأل في الكومنتس ما بتبقاش عارفة ان انا كاتبة في الديسكريبشن بوكس كل التفاصيل. وبعد ما خلصت البلاينر هحط ليبستيك من سيفورا، وابقى انا كده خلصت اللوك الاساسي. الخطوة دي بقى اوبشنال، اختيارية. عايزة تزودي هايلايتر اوكي، انا كان عاجبني اللوك كده، بس قلت بما ان هو فول جلام ولوك تقيل نحط هايلايتر، نزود التقل عادي جدا. حطيت هايلايتر من اوفرا، وضحت بيه كل المناطق اللي احنا لازم نوضحها في الهايلايتر: وسط الانف، عظمة الحاجب، عظم الخد، والدقن. وكده يبقى اللوك خلص. اتمنى يكون عجب البنات، واتمنى يكون ان الالوان اختيارها يكون عجبكم من ناحيه اللانسز والاي شادو والروج والكونتور، كل الدنيا دي تكون عجبتكم. اللي عجبه الفيديو يعمل لايك ويكتب لي كومنت ان عجبه الفيديو. لو حد عنده اي طلب او اي لوك معين عايزه يكتب لي برضه، هعمله في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. ودي انا بعد ما حطيت الميك اب. قولوا لي يا بنات بقيت شبه مين بالميك اب ده؟ لان انا لاحظت برضو ان في ناس بتشبهني بناس ممثلين ومغنيين كتير، فاكتبوا لي اللوك ده بالذات خليني شبه مين اكتر في الكومنتس تحت. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للشانل وعلى الفيديو ده، هستناكم. ويا رب يكون الفيديو عجبكم ويكون خفيفة عليكم وتكونوا انبسطتوا وطريقة الشرح تكون سهلة وبسيطة. واشوفكم المرة الجاية على الف خير، مع الف سلامة، باي باي.